السلام عليكم حبايب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ نبدأ فيديونا بالصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. هنا اليوم هذا غدانا، عندنا مرق مال الباقلة سويته. هنا خليت شوية بصل وراح اخلي شبنت شوية قليل، شبنت خليت. طبعا انا كله مجمدته، كله على طبخات طبخات. هنا اخذت من هاي الطبخة شوية وكيس مال الباقلة كامل راح اخلي. هاي الجاكات المثلثة. هنا احمس بيها، اخلي ماجي مال لحم قطعتين، احمسها شوية، بعدين اخلي معجون عليها، احمس وياها المعجون، بعدين اخلي المي. المعجون احمسها وياها، بعدين اخلي المي اتركها. طبعا هنا سويت التمن بدون شعرية، فالبنات يحبونه بالشعرية. فهنا كملت التمن، هدرته دا يتهدر، فهنا راح اسوي الشعرية واحد، ازلتها على صفحة هاي تفور. هنا عندي مرق مال دجاج هماتين قبل يوم سويت، كملته طلعته للما ياكل مرق باقلة، عندي ما ياكلون مرق الباقلة. فهاي سفرتنا وهاي مرقتنا، وربي يحفظكم ان شاء الله. سووها كلش طيبة. وبما انه الدوام صار مال الجامعات من 10 فما فوق، فهنا عندنا كانت روحة للجامعة مال البنات على مود القسط. فهنا افترينا بالجامعة شوية، دفعنا الأقساط والهذي ورجعنا للبيت طبعا ورا الغداء. كملنا شغلاتنا بالجامعة، ماكو أوراق المريم كملتها. ربي يحفظكم إن شاء الله.